متابعينا مشاهدينا الاعزاء، اذا محدر يخطف لنا الشوط 11 من تعداد الاشواط ويضيف نقطة متكررة في هذا الصباح مع اشعار الفلاحي. تهانينا لسالم بن عيسى بن مطار الفلاحي لذلك الفوز، ومشكور يا ابو خلفان على الاداء اللي تقدمه هجن الفلاحي في هذا الاداء المتميز ومع شواط اللقاية في هذا الصباح. اذا وتابع الشوط 12 والمخصص شوط القعدان المهجنات الأصايل، ونبدأ بمقدمة الشوط. الله يا شاهين محمد بالصمغة من صريو العامري يتزعم على الصدارة ويطلق لنا انطلاقة شاهين على المركز الأول. المركز الثاني هنا يأتي الذيب لسيد حمد بن كلفوت بن قرش المزروعي بدوره ايضا يتجول على ثاني المراكز. شعار بن معنس العامري يحتل المركز الثالث من الجانب الاخر. ايضا الصمغ بن محمد بن معنس بن سالم العامري يتواجد في المركز الثالث والمركز الرابع. هنا ياتينا براق سالم بن مخيت بن غنام الهاملي ووصول في خامس المراكز. يا سلام يا سلام يا شقا يا شقا. هنا سيف بن مكتوم بالفند المزروعي يقدم لنا شقا في هذا الشوط، وهنالك وصول على سادس المراكز. ايضا تدخل ممتاز وجميل من الرقم 20 مصوب سلطان بن محمد بن حمد العويسي يبدو في هذه اللحظات ان لم يكن هنالك الرقم غير صحيح. وتابع هنا مهدي محمد بن راشد بن احمد المنصوري في سابع المراكز، والمركز الثامن يحتله محدد سلطان بن عيسى بن مطر الفلاحي ومزعج لسالم بن محمد بن سالمين المزروعيات. شعار بن سالمين في هذه اللحظات ما شاء الله. الله شوفوا هذه الاسماء اللي بدت هنا تخوض المنافسه ودخولها مع الارقام المتاخره. وصل هنا مهاوش احمد بن عبيد بن محمد بن مريمان العامري ورامز بن محمد بن ضيب ايضا متواجدا في هذا الشوط من خلال شعاره الموجود في هذا التحدي. اعود الى الصداره، اعود الى المقدمه في هذا اللقاء الجميل مع هذه التحديات. الله يا شوط المهجنات القعدان، الله يا هذه الاسماء. يا سلام يا سلام يا بن غنام، لا زال مسيطر في هذا الشوط على المركز الاول على البدايه سالم بن مخيت بن غنام الهامري، ولكن الضغوطات الجميله الضغوطات المتميزه في هذا الشوط والاداء المتفوق هنا مع الاثنين باحتكار المراكز الاوليه. وبدت المغادره عن بقيه كل المراكز، بدا الانفراد وبدت السرعه في هذا الشوط وفي هذا التحدي المثير والجميل من خلال التحديات المثيره. الله يا سلام، وصلت الاسماء وصلت الشعارات لخوض المتابعه والقوه والاثاره. هنالك مصوب بالفعل يصيب الهدف في هذه اللحظه وقادما على المركز الاول في هذا التحدي
وفي هذه الإثارة مع هذا الانطلاق. يا سلام، رقمه 26 ولا 20 والله يا سلام. هنا يأتي مصوب على صدارة هذا الشوط بانطلاق المثير، بينما المركز الثاني الوصول من شعار بن مريمان في هذه اللحظة مع مهاوش أحمد بن عبيد بن محمد بن مريمان العامري. والمركز الثالث وصول براق سالم بن مخيت بن غنام الهامري على ثالث المراكز. ثلاثية على المركز الأول، ثلاثية بتحديات جميلة، بتحديات الانطلاق ومقدمة هذا الشوط. شوفوا بن مريمان بدأ يغير بهذا الأداء الجميل، بدأ يغير بهذه الانطلاقة المثيرة في هذا الشوط على المركز الأول. الله يراعي الختالة على المركز الأول على البداية مع مهاوش أحمد بن عبيد بن محمد بن مريمان العامري على صدارة هذا الشوط وعلى الانطلاق الأول والتحديات الجميلة ما شاء الله. راعي الختالة راح راعي شديد راح بصدارة هذا الشوط بتحقيق هدف نقطة ثانية في هذا الصباح من خلال وجود شعار بن مريمان على صدارة المركز الأول. يا سلام، والعصا في الابطان مثل ما راحت الختالة وعصاها في الابطان. هنا يتقدم مهاوش والعصا في الابطان بالفعل. أحمد بن عبيد بن محمد بن مريمان العامري. سلام يا ابو عبيد، سلام وتحياتي مقدمة على ظهر مهاوش في هذا الصباح وفي هذا الأداء الممتاز. إذا السلامات راحت إلى عزبة أحمد بن عبيد بن محمد بن مريمان العامري. سلام يا ابو عبيد، سلام يا ابو مريمان، سلام على هذا الانتصار الجميل مع النقطة الثانية في صباح هذا اليوم من خلال تفوق ختالة وكذلك مهاوش. المركز الثاني هنا التصحيح للرقم أيضا مع اللجنة المنظمة. والمركز الثالث يصل هنالك مزعج سالم بن محمد بن سالمين. إذا مشاهدينا متابعي الأعزاء، بقية الأسماء عندكم يا لجنة خط النهاية. 6 دقائق 15 ثانية و9 أجزاء من الثانية هو توقيتنا لحظة الفوز والانتصار.